السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانتوما الطليمطات هما باقيين جداد وباقيين نقيين. هاد المخاد ها هما، ها هو عندهم جوج ديال الوجه ديال وجوهه. هاد الديكور هذا حتى هو بغيت نبيعو. وهاد الخوامي ها هما، ها كي دايرين، ها هما الخوامي حتى هما، ها الشكل ديالو، راه هما الخوامي. ها هو الديكور اخر حتى هو بغيت نبيعو، كاينين جوج. ها هما الخوامي، ها نتوما شوفوا مزيان، ها هما. وهادو ثاني ها هو خاميه جات كبيرة. وهاد الطليمطات هادو ثاني ها هما المخاد، عندهم جوج، هذا وهاد التحتاني. وهادو طليمطات وها المخاد. اختي السلام عليكم، عندي الذرة ديال الطلامط باقا مزيانه، ديال المبره، ديك المبره الغالية. المخدة فيها deux faces والحوف تما فيهم deux faces. المهم عندي فيهم الطلامط، الصالون كامل فيهم 4 متر، الصالون فيه 4 متر في التلميط، وتلميط فيه 2 متر، وتلميط فيه 3 متر، وتلميط فيه متر ونص. والخديات عندي فيهم 12 خديه و6 المزاود. والحوف تا هما، الحوف باقيين جداد. على الحوف راه كيف واخدينهم ماشي بزاف، تقريبا شي طلعوا لنا بشي 24000 ريال. وعاد الطلامط راكم عارفين المبره بشحال، باقا جديدة. اللي بغاهم ها همايا، كطلب فيهم 1500 درهم، يعني 30000 ريال. الصالون كامل. الحوف deux faces، كاين ال bleu marine وال rose indien. والتلميط والمخده همايا فيهم 80 سنتيم في العرض. وعندها هاد ال coin ها هو فيه 70 سنتيم، كطلب فيه 5000 ريال. السلام عليكم، عندنا هاد السواني تاع الفضة جوج، والفنيق ديالهم فضة اصيليه الاولى، يعني ماشي دوك المشلين ولا، يعني فضة اصلية حره. كدير طالبين فيهم 16000 ريال، الصينية كبيرة وصينيه صغيرة والفنيق ديالها. السلام عليكم اختي، نتمنى اختي تكوني بخير وعلى خير. هانتي عندي واحد اختي واحد الدار ديال الطلامط، ها هي فيها البوفات، عندي 5 البوفات، هادو باغي نبيعهم بالبونجه ديالهم لداخل ماشي مشكل. وعندي خديات بحال هكا دايرين، ها هما، نتمنى يكونوا واضحين، في ال gris والكحل البيج. وهذا المضام ديالهم، انا غير بغيت نبدل يلا عام باش موقوضين. ها هما المبره ديالهم كي دايرة، التلميطه ديالهم عادية، ثوب مبره رقيقه. وها البوفات ها هما، النص ديالهم marron والنص كحل، ودايرين les marrons في الهي. المهم ها الخياطة ديال المخديه، ها هي الخياطة ديال الخديه، ها هي كي دايرة. المهم باقيين مزيانين، ها هما كيف بان لكم. غير انا نمط واحد السداري باش يبان لكم، حيت déjà انا جامعاهم. نتمنى اختي يكونوا واضحين في الصورة. العبارات ديالهم واحد فيه 2 متر و90، وواحد فيه متر و39، وواحد فيه 2 متر و26، وواحد فيه 2 متر و92. 10 الخديات و5 البوفات. بوفات هادو اللي في الجناب 5، اللي بغاهم مرحبا. ثمن طالبه فيهم 1300 درهم، واللي بغاهم نتصايب معاهم ماشي مشكل. المهم انا déjà غير بغيت نبدل وصافي. نتمنى اختي يكون واضح. السلام عليكم. نمرة التليفون 06 17 34 86 08. مرحبا. اختي عندي انا هاد 3 طاوات باقيين مزيانين، باقيين جداد، غير ما بينيش في الكاميرا عندي شوية خاسرة. هادو بجوجهم كبارين، وهادي ديال الحوت وديال اللي بغا يحمر الدجاج. المهم هادو بثلاثة 50 درهم الوحدة. نمرة التليفون 06 96 79 60 02، البرنوسي القدس. وشكرا اختي. عندي اختي هاد السداري هذا عندي 3 منهم. انا عندي الضيق ما عنديش فين نحطو، حاطه واحد هنا وجوج في واحد البيت اخر. يلا هما 3 راني نقصت باغا فيهم دابا غير 31. راهم زوينين وبالفرشي وبالبونج وبالقطن الابيض الغالي وبالفرشي الغالي وبسميتو ال premier، كلشي premier، كلشي مزيان. الله شاهدون عليا كلشي مزيان. درتهم لنفسي انا، ولكن هاد الثوب ما لقيتوش ودرت ثوب اخر. انا ما عنديش فين نحطهم، زوينين عجبوني ولكن ما عنديش انا séjour، ما عنديش بيت الجلوس. ما باغا فيهم 31 06 76 22 55 43 برنوسي القدس. اللي بغى شي حاجة مرحبا. ومعنا هاد السيدة من مدينة الدار البيضاء اللي عندها هاد ال peignoir طالبه فيه 100 درهم. اللي بغى يتواصل معايا يتواصل معايا على الرقم التالي 06 17 34 86 08. عندي هاد العباية ديال الصلاة عريضة ولكن ما طويلاش بزاف، اللي مقدودين القامة 100 درهم، مخيطه بالشال ديالها. السلام عليكم. اليوم عندي واحد المجموعة ديال الاواني للبيع، من هاد اللي جديد ومن هاد اللي مستعمل واحد شوية. عندي هاد الطبيصلات 2 4 6 8 8 ديال الطبيصلات بحال اللي تتشوفوا جداد ما عمرني استعملتهم. 6 دراهم من الواحد ديال الشلاضه، غارقين شوية ديال الشلاضه، 6 دراهم من الواحد. عندي هاد الاله العجيبة ماركة المانية اللي دايرة دابا ضجه في السوق، جينيرال، الماركة جينيرال المانية. فيها هاد المس اللي تيبشر كلشي، البصله، الربيع، القرقاع، اللوز، كاوكاو. وعندها هذا اللي تيحضر لنا المايونيز في 5 دقائق، la crème fraîche، la crème chantilly و la glace. فيها واحد الفريمه من هنا كنت خديتها بحال هكا، ما عندها حتى شي علاقة بال mécanisme، تتجلس مقاده. ها نتوما تتشوفوا، هانتوما تتشوفوها، ما عندها حتى مشكل. واحد طريف حيدله من هنا، خديتها ناقصه في الثمن شوية على ود هاد الطريف، ولكن راه ما عندها حتى علاقة بال mécanisme ديالها. هانتوما تتشوفوا تتحط مقاده وكلشي. هذا ديال les crèmes كاملين، وهذا اللي تيبشر لينا كلشي. هذه الثمن ديالها على ود داك الفريمه اللي فيها، راه معروف الثمن ديالها 6000 ريال في السوق، انا دايرة لها 130 درهم، 130 درهم اخر ثمن غير قابل للنقاش. اللي غادي يجي غادي يجربها وعاد غادي يديها من طبيعة الحال خدامه 100%، واللي غادي يديها راه غادي يجي ياخذها من عين المكان، لا لقى شي مشكل يرجعها. 2600 ريال. عندي هاد الحكاك ديال السكر واتاي والقهوة و les pâtes، الباستا، ال pack كامل اللي تتشوفوا معايا. غادي نقص ليه شوية في الثمن وغادي ندير له 170 درهم، 3400 ريال، 3400 ريال. عندي هاد الحكاك ديال العطريه باقيين في الميكا ديالهم، 5 بالعويشقات ديالهم بحال اللي تتشوفوا معايا، بالسيبوره ديالهم تتعلق بحال هكا. عندي منهم 10 تيتعلق واحد تحت واحد، ما تياخذوا لا بلاصة لا حتى شي حاجة، بهكا بحال الشكل اللي تتشوفوا. 50 درهم كاملين ب10. ها هما بنتي، ها هما الطلامط، 1.95 متر، 1.95 متر، 1.60 متر. هذا الوجه الأول. وهذا الوجه الثاني. ها وجه مجموعة ديال الشيلان ديال تركيا، واحد حرير وواحد خيط، 70 درهم الواحد، عراضين وطوال يمكن لكم تخرجوا منهم شو شيلان. وهذه الجاكيطه كما تتشوفوا معايا من فرنسا، شوفوا الداخل ديالها كي داير. جديدة باقية بالتيكيتا ديالها، الثمن ديالها 100 درهم. هانتوما تتشوفوا، واللي بغى شي حاجة يتصل على 06 74 47 97 00، الدار البيضاء، الحي المحمدي. هاد الجاكيطه ديال الرجال البيع taille XL، نوعية جد ممتازة ديال فرنسا، 100 درهم. عندي هاد القميجه بحال اللي تتشوفوا صوف سخونة، تيلبسوها رجال وعيالات، XL، 30 درهم. وهذه صندالة جديدة 39، عمرها ما تلبسات، doré بحال اللي تتشوفوا، اللي بغاها 70 درهم. وهذه médicale 39، هانتوما كتشوفوا médicale ملبوسه واحد شوية، اللي بغاها 60 درهم. وهذه كذلك médicale 39، لا 38 je crois، 39، 39، حالة جد جيدة، لبستها لبسة وحدة جاتني شوية مزيرة، اللي بغاها حتى هي 70 درهم. وعندي هاد الشربيل ديال ال cuir بحال اللي تتشوفوا معايا، باقي جديد التيكيتا ديالو 37، ها هي 100 درهم. عندي هاد الصندالة médicale 37، médicale ديال ال pharmacien 37، والسبرديله 37، 100 درهم بجوج، 100 درهم الحاجة، 100 درهم، 100 درهم. اللي بغى شي حاجة يتصل على 06 74 47 97 00. هذا bottillon جديد 37، باقي بالكاريت ديالو 37 بحال اللي قلت لكم ديال اسبانيا، اللي بغاة هانتوما تتشوفوا باقي بالتيكيتا ديالو 100 درهم.